الكتوبه، اشرو الكارطه، شنو داكشي اللي خصو، وقول الله يعاوننا يعاونك. ما يعرفوه حتى اخر السنة عاد تعرفوا هو سقط ولا نجح. الدراري متى يدخلوا يقراو. وكاين الدورة الاخرى اللي هي finale، هي النهائيه. وباه ما عرف لا دوره الاولى ولا دوره الثانية ولا ما شنو دار في المدرسة ولا ما دار شيء حتى شي حاجه، حتى تيسقط داك الدري ولا تيجروا عليه بالمدرسة عاد تيبقاو يحل فمو. اما بقات قرايه التوجيهات ولد مسكين ما يعيش. هو تقول لي هنا مدرسه تيقرا ولدك، الله اعلم سميت الاستاذ ديالو، الله اعلم عمره ما اتصل بالاستاذ ولا مشى للمدرسة ولا هضر مع المدير ولا شاف استعمال الزمن، واستعمال الزمن ديالو ما عرفوش. راه انا شفت ناس والله العظيم ساكن اميين تيفهموا شي شوية ومعلقين استعمال الزمن في الفريجيدير، معلقه استعمال الزمن في الفريجيدير، وتتقول بنتها معاش داخله، تتقول لها مع العشرة بلاتي نشوف تطل، لا اليوم ما عندكش 10 عندك حتى ل 11 مثلا. وشوفوا استعمال الزمن ديال ولادكم بعدا، وغتدخلوا المدرسة عرف استعمال الزمن اش عنده. استعمال الزمن ديال راه باين واضح، الاوقات ديال القراية، الوقت ما قاريش، الوقت يخرج بكري، الوقت يخرج معطل. وشوفوا الامتحانات ديالهم وتابعوا الامتحانات خلال سيروا عند الاستاذ، سير عند الاستاذ قبع في اتصال، واكبوا العملية ديال التعليم، واكبوها. مشى عند الاستاذ نسولوه ما فيها باس، استاذ العام انا بغيت تدريس ولا بغيت احمد ولا بغيت كذا، بغيت نعرف ولدي اش دار هذا، واش تيجي واش تيحضر واش ما تيحضرش، كيفاش الاخلاق ديالو، كي داير القرا ديالو، سيروا سولوه. وكاين الناس دخلوا المدارس حره، تيدخلوا المدارس حره تيخلص عليه 2000 درهم في الشهر، ياك اسيدي 2000 درهم، غالي 2000 درهم. ولدو تيسقط ولا تيخرج عوج ويتكفس باش يشغلو، تيجي عند المدير، حنا تنخلصوا 2000 درهم والدري في الاخر سقط ليا، والله هذيك السيد المدير راه 2000 درهم تنخلصوا في الشهر، راه 5 شهور فيها مليون السيد المدير، ولا فيها 5000 درهم ولا كذا، والدري سقط ما جيتي حتى نهار سقط، تتخلص 2000 درهم تتبقى فيك، وما ما واكبتي الدري في الدراسة، ما عرفتي الامتحانات ديالو، ما اتصلتي بداك المدير، ما حضرتي مع داك مع الاباء من تيحضروا داك التجمع ديال الاباء ديال المدرسة، حتى شي حاجة. زعما عطيتك 2000 درهم امول المدرسة حره ولدي نجح 2000 درهم، يلاه بغيتي 2000 درهم ولدي نجح. كاين اللي يقول لك حتى 5000 درهم، غير المهم انا ينجح، ما نجحش تيمشي ينوض الصداع في المدرسة، 2000 درهم وفي الاخر دير سقطتوه. زعما المدرسة الحرة عندها ماكينة ديال النجاح حتى تنجح، ولا الدري ما قاريش ما هذا واخا تعطيه حتى مليون في الشهر راه والو، ما واكبتيه ما تبعتيه ما شفتي عمرك ما جيتي عنده، ما عمرك جيت وما عمرك عرفتي ولدك اش تيدير، حتى نهار يستدعوك البوليس. اش تيدير مصطفى؟ تيقرا. اش تيدير ولدك؟ تيقرا سيدي، تيقرا الدراسة، تيقرا في اين مدرسه هذه اللي فينا هذا ال collège اللي هنايا في تيسول مرتو حداه، collège ديال هذا ال collège ديال عقبه بن نافع، عقبه بن نافع. ولدك راه تيكمل شي ديال المشاكل في المدرسة والمدير تيشكاو منه، العجب انا عمرهم ما قالوا لي هادشي، وعمرك مشيتي، عمرك سولتي. تبعوا ولادكم، تبعوا ولادكم، واكبوا ولادكم، شوفوا ديك الامتحانات ديالهم، ديروا استعمال الزمن في الدار، ما تبقاش تسميوها في الاساتذة والمعلمين والمدرسة. راه عندك 50% ديال المسؤولية اللي كتقرا، 50% ديال التتبع المواكبه، 50%. ما المعلم بوحدو عنده اش غيدير؟ surtout في هذا الوقت هذا اللي ولا المعلم لا ضرب الدري دير فيه طبية وتدير الحبس. كان بكري ما تيتبعوناش والدينا حيت كان المعلم خطير، ماشي خطير، كانوا معلمين اخرين، كان هز العصا في يدو تيقرروا بالعصا في يديه، المعلم هز كتبه مع هز العصا طويلة جايبها، ووالدينا تيقولوا للمعلم عطية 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 الله يرحم والديك ربي عطية. ماشي بحال اليوم المعلم يطرش الدري، الدري تمشي للدار شوف يا امي ضربني هنايا، علاش والو امي جالس تنقرا، جا وسط الدراري دار لي طلب الترفيقه شهادة طبية او غدا عندنا كان تيجيو عندنا ال commissaire بلا حشمه. السلام عليكم اسيدي، واحد الدري ولدي تكرفت عليه المعلم ضربوه هكاك، انا ولدي ما تيحملوش المعلم شهادة طبية بلا حشمه بلا حيا المحكمة وكذا وكذا. المهم المعلم ما تيضربش السي، والاستاذ ما تيضربش، الاستاذ تيعطي داكشي اللي عنده تيحطو لك، بغيتي ولدي تشدو شدو، بغيتي ما تشدوش ما تشدوش، تبقى مسؤولية الوالدين تابعوه وشوفوه تابعوه واش تيمشي للقرايه ولا ما تيقراش. الا ما كنتوش ما قارينش ما عارفين والو، تبقاو تمشيو عند المعلم، سولوا الاستاذ، سيروا عنده. نتمنى من هذه الرسالة توصل، ورسالة اخرى نقولها لكم عاد ندخل في الحلقة ديالي. واحد السيد البارح حنا دايزين في الطريق، تتبان واحد حاتي تتسير، واحد خينا مضروب دايخ دايخ، ضرب التروطوار، طايح بالموتور، طف قلوب دايرها الطوموبيل واقفة ليه وال casque ديالو لهيه. شو تيقولوا؟ خليو ال casque بلاصتو، خليو ال casque بلاصتو. زعما تيبغيو يقولوا مول الطوموبيل ضربو تطار ليه ال casque. وانا بشوية تنشوف داك ال casque محلول، داك ال casque ماشي مقطع، ديك محلول. تنشوف بعض الموتورات، مالين الموتورات غادي يحط casque فوق راسو ودوك السلطة ديال ال casque محلولين، غيحطو غادي يدير غادي غير يمين يطيح ليه ال casque. وكاين شي واحد يحط casque فوق السرج، حط casque، تيجي عند البوليسي، ال casque ديالك فين هو؟ ها هو فين هو؟ ها هو فوق الموتور. تيقول خصو يكون فوق راسك. نعم، واش شاف الصاد شوية ما تنبغيوش نديرو على الصاد. كان دوك triporteur تيقول فيه ال casque، تيجبدو من اللور، ها هو الشاف، ها هو، ها ال casque، ها هو ال chef، ال casque اللور. واحد حال ال casque تيقول ليه البوليسي فين هو ال casque؟ تيقول له ها هو. وال casque على الراس وما مسدودش مخالفة، واخا يكون فوق راسو ما مسدود شيء مخالفة. حتى واحد ما خصو يهضر، يقول ليه البوليسي فين ال casque؟ ها هو. علاش ما حلوش؟ علاش ما يدير لي غير بستيلو ها يطيح؟ علاش ما سدوش؟ وما سادينوش مخالفة. فوق الراس يكون مسدود بحال هذا، ها هو فوق موتور ضربو طاح كوما. والله العظيم واحد الحالة شفت في وجهه انا وطريقه التنفس ما حاش غيعيش. نتمنى والله يعيش وليداتو ولكن ما حاش غيعيش. الناس شفتهم واحد الناس تيقولوا مات ما مات، وال casque ليه محطوط، وال casque شفتو محلولين ليه هذوك، ماشي مقطع ليه ولا شي حاجة. وتنشوف وحدين تيتزادوا مع البوليسي في الطريق، بوليسي de la circulation او بوليس ديال هذا، تيقول لي ال casque، تيقول لي ها هو فين؟ ها هو فوق الموتور حطو. دابا ال casque ديالو هو الموتور، زعما في ال guidon حطو باش الموتور لا طاح ما تضربش الموتور. لا اله الا الله وصافي. الجريمة ديال اليوم غنبداو فيها. جريمة هي هذه شبه جريمة، شبه جريمة. شوف فين خرجت مواليها. واحد السيد عنده واحد الشركة ديال المواد البناء، يا جور بزاف، شركة كبيرة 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 تتبيع بالجملة، فيها واحد العدد ديال العمال. هذاك السيد مالك الشركة او مدير الشركة عنده ثلاثة ديال ولادو وبنته، ثلاثة ديال ولادو وبنته، جوج ولاد وبنت تيقراو برا في الخارج، واحد فيهم اللي تخرج ولا خدام في المغرب عنده شركة خاصة، وعنده واحد ولده معوق ذهنيا، بحال نقولوا شوية مخلخل، ما كاملش في عقله، ولكن ثابت بحال دوك الدراري تنلاحظوهم بحال les mongoliens تنشوفوهم، ودراري صغار مساكن اللي حماق، ولكن ما تيهجموش على الناس او تيديروا مشاكل او هذا، عايشين مع والديهم، عايشين مع والديهم. حتى الدري عايش مع والديه، كان ظريف واخا هذا، وتيخدم دوك الخدمات بساط، يقد مثلا يضرب واحد السيمانة وتيعاونهم وتيخدم، جيب هادي دير جيب هادي، عاوتاني تجي داكشي، تيبقى غير شاد القن ديرها، حالو احوال. ولكن كما قال هو عنده مرض عقلي داك الولد. هذاك السيد ديال الشركة كان عنده واحد ال superviseur، اي شي واحد خينا هو بحال نقولوا هو اللي مكلف chef chantier، هو اللي مكلف chef d'usine، هو ال chef d'usine مكلف بالناس بال personnel، مكلف كل شيء، هو منو المعلم، اي المعلم حاط ليه كل شيء في يديه. هذا الراجل كان صاحبو ملي كان داك خينا باقي ما وقفش راسو، هو كان معاه حتى الوقت اللي دار المعمل ديالو، كبرو، كبر ال chantier ديالو، كبر الخدمة ديالو، كبر داك المشروع ديالو، بقى هو مكلف كلشي على يديه. الحاج directeur général، مدير عام، وهو اش غنسميه بحال حارس عام، بحال رئيس موظفين، بحال هو اللي مكلف، ما لقيتش التسمية نعطيها ليه. تنقول حنا superviseur chef، هو الشيف، منو ما بقات في المعمل على اي. هاد الشيف نسميوه الشيف، هاد الشيف ديال المعمل كان عزيز، هذاك المدير عزيز عليه داك الشيف. علاش عزيز عليه؟ لانه هذاك الشيف كان مهلي بداك الدري المعوق، داك الدري مسكين حماق كان مهلي فيه، تيديه تيدخلوا مع المعمل، تيجلسوا معاه، بغى يسافر تيديه، يكلفوا بشي حويجات، هز هادي دير هادي عاوني في هادي، تيحركو تيخدمو، تيبغي يرد عقلو، بغى يردو تا هو يتحمل المسؤولية، مع ان داك الدري مسكين كان impossible يتحمل المسؤولية كاملة. وديما معاه. وداك الحاج مول المعمل كان تيعجبو داك المسير، غنقولوا مسير، انا لقيت الكلمة حيت هادشي ما تنوجدو شي. داك المسير تيعجبو، وتيعجبو التعامل ديالو مع ولدو. كان تيديه مع هذاك الدري، تيديه معاه حتى لدارو، تعرف ولادو، تجلس معاهم، تاكل معاهم، علاقة طيبة ديما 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 ديما. الحاج اي مدير الشركة، مالك الشركة، مدير العام الشركة، حنا نسميوه الحاج، مرض واحد المرض خطير، عنده cancer، الله يحفظنا ويحفظكم. وتعرفوا ال cancer ما كانش بكري تيرحم، اما اليوم الحمد لله، اللهم لك الحمد. وخا ال cancer ولا تيداوى غير الواحد يبطر به بكري، ال cancer واحد يبطر به بكري. cancer بحال هاد كورونا هادي، الا مشات تغفلك وسهيتي معاه وعطيتيه الدواء اللي ماشي الدواء اللي خصو، تيدي الواحد. هاد كورونا شحال من واحد داتو لان ما خداش الدواء اللي خصو ياخذ، surtout في القرى في البوادي فين كاين واحد الخربقه، دوك اطباء الخربقه، ماشي اطباء، دوك الهضاره، هو راه ما طبيب ما والو، تيبقى يدخل شبوق العباد الله. السيد مريض كورونا هو خدام ليا، شوف شتي شنو عندك دابا، شتي هاد كورونا هي فليو مع الريق، دير معاه كاس الزعتر ودير معاه كاس الهذا وكاس هذا. كاين دوك الخربقه اللي تيبقاو يدخلوا الشبوق بعيدة منهم، وتيولوا الناس بعض الادوية لبعض الامراض اللي هي مستعصيه، وتيسبوا الناس في الموت. كاين شي ناس ساكن لقاو عنده cancer، وتينوضوا شي وحدين يبقى يقول لهم شرب الكريزيل ولا شرب هادي ولا شرب هادي ولا شرب هادي حتى تيخرجوا عليه. وهاد الامراض ما تترحمش، بحال هاد كورونا، بحال هاد ال cancer ما تيرحمش. وداك الحاج شد واحد ال cancer ديال الدم، ال cancer ديال الدم خطير خطير خطير، تيطلب فلوس بزاف، تولي cancer في الدم. بقى تيعالج وخلى الامور كلها في يد داك المسير. ولادو كما قلنا تيقراو، مدينا في شغلهم، ما دخلش معاه في المعمل. داك المسير هو كلشي. ديك الساعة داك المسير بانت ليه واحد الخطة في شكال، واحد الخطة زوينة بانت ليه. عنده واحد بنتو في الدار، قال لبنتو اش قلتي انت تزوجي بداك الحمق ولد الحاج؟ قالت لي بنتو علاش؟ قال لها تنهضر معاك، تزوجي بالحمق، با راه غيموت وراه عنده ال cancer، والحمق تا هو من الوراثة، وما الحمقاش فيه، حمق زوين، حمق ما تيضرب ما والو، ومصنقع، انت اللي غتحكمي، انت اللي غتقابلي كلشي. اش قلتي؟ نط مرتو قالت لها اياه ومالك، وشكون اللي غيتزوجك؟ عندهم المعمل، عندهم الطوموبيل، عندهم كذا، عندهم كذا. قالت لهم واخا اللي بغيتي نديروه نديروه. تزوجي؟ قال لها راسك وديك الساعة فرج الله تتماك، ديال الحديد ديال الطوموبيل، وديك الساعة هلي ركب هلاوه على فاس وما فاس على هلاوه. البنت قالت لهم واخا، كما تيقولوا عندي بالفقيه تيجيب الله الراجل. تعرفوا هاد الهضرة هادي تيقول لها شي وحدين، شي وحده مزوجه شي واحد عيان، تيقول لها ودي عندي بالفقيه دابا يجيب الله الراجل. تا هادشي اللي قالوا ليه، عندي بالفقيه تيجيب الله الراجل. اتفقوا اتفاق، بقى داك خاينه تيجيب الدري عنده، تتنقز عليه البنت، بقى تهضر معاه مسكين. انا ماشي هنا تنستغفر الله تنسب الحماق ولا تنسب هذا، راه حتى حنا عند بينا غير الله، ما عرفنا راسنا واش بعقلنا نيت حنا ولا شوية مبسوطين. بعض المرات تيجي بيا الله مبسوطين هنايا، بعض المرات تنبقى نخمم شي تخمام عوج. ابقى تتقرب ليه، تتقرب الحمق، تتقول لي الحسين تتبغيني؟ تقول اه الحسين تزوج بيا؟ تقول اه. حلف وراهي تنتزوج. حسين جيب لي معاك شي حاجة كنتي جاية في الطريق، تمشي مع با شي مدينة، تقول لي عمي نشري فاطمة، شري لها شي حاجة تجيب لها عمي فاطمة. فاطمة شاده فيه تتقرب من الحسين، الحسين مسكين ما كان تعرف لا حب لا مولاي بيه، تتسلط عليه الحب بحال فيقاتو من القلبه. ولا كل ساعة تيقول عمي نمشيو للدار عندكم، نمشيو عند فاطمة، نمشيو للدار، تقول يلاه نمشيو للدار، نمشيو للدار، يلاه نمشيو للدار. وما داروش الحاجة هادشي خدام تيتخدم ما بين فاطمة والحسين، خدامين تيديروا ال combine. حتى لواحد النهار ناض مسكين داك الحمق ويمشي عند بواه، قال له بغيت نتزوج. قال لي شنو؟ غنتزوج فاطمة. شكون فاطمة؟ فاطمة بنت محمد. نتزوج بها؟ قال لي اه. وهي بغاتك؟ اه. الحاج مسكين على نيتو قال مرتو فرحات، قالت شوف بعدا وحده لقينا وحده غتقبل على ولدنا. عيطوا لبوها اللي خدام بها، عيط الحاج قال لي بغيت نهضر معاك. قال لي الاخر راسو خاوي ودن كيال كيما تيقولوا، ودن كيال. قال لي قول بس. قال لي بغينا نتزوجوا الحسين. تبارك الله لقيتو ليه سي بعدا. قال لي راه هو اللي قال القاجاج. شكون؟ قال لي فاطمة بنتك. فاطمة عندنا. والعجب تما هذيك بحال اختو تيجي عندنا الدار زعما بحال اختو. قال لي وراه هو ولا تيبغيها، راه قال لك تيبغيها، راه مصدعنا عليه هنا على مو، راه مو تاهي متفقه. شوفنا مع فاطمة انت لا نشوفوها سيدي، نشوفوها واخا الدري راك شفتو عقلو كيدير، شوفوها وعيبنا نستروه، حنا فاميله وحده، حنا كذا حنا كذا. مشاو جابوا فاطمة، فاطمة جات عند الحاج ومراته جلست راسها زعما مرفصه ما تعاود. قال فاطمة نعم وبغينا نقول لك شي حاجة. وبا تيقول لها تصنتي انا ما بغيت نقول لك والو، هضرت معاك في الطريق قلت لك شي حاجة. تقول لي لا با وانت يا بنتي ما تقولش انا خارجه مني انا. راه الحسين مالو راه بغى يتزوج بك. شكون الحسين؟ الحسين ولدنا بغى يتزوج بيا، ما بغى يتزوج بيا. وزعما اش غنقول لكم انايا، انا راك بحال خويا عزيز عليا الحسين، زعما انا ما عرفتش اش غنقول لكم ياك ابا. قال لها شوفي يا بنتي الزواج ماشي حرام، والحسين ها هو راه مسكين واخا ناقص في عقلو، راه شتي كي تيتسخر، والحسين راه يصلح لك، والحسين كذا، واللي بغيتوه ديروه عمي انا ما نقول لكم حتى حاجة، حتى الحسين راه عزيز عليا. بام بام ما ينوضو جوجو با الحسين بلاله فاطمة وداروا ليه العرس. تخيل الحسين جالس وكان العروسة تا هو عارف اش واقع الحسين. انا عندكم واحد خرجه، واحد قلت لكم واحد النهار، واحد الدري كان عندنا في الحومه، وداك الدري جا من البلاد وزوجو واحد بنت الحومه، وما كانش عنده بها علاقة تماما، ما كانش عنده بها علاقة تماما. زوجو من عند واحد السيد عنده واحد épicerie واحد السوسي، وهذاك الدري كان جا من طاطا تيبيعو داكشي الزريعه وداكشي، وبقينا حنا تنشجعو هذا على هذا، حنا ولا الدار. وداك الدري كان ظريف، وداك رجع عنده واحد بنته مسكينه كبرات شي شوية، واتفقوا الوالدين وجوجوها ليه، وما كانش تخرج معاه ولا تجي معاه ولا تدخل معاه، خطبها مشى في حالته. حتى نهار قالوا ليه العرس، داك الزواج التقليدي ديال بكري ما يشوفهاش. ونهار جا العرس حنا كنا حاضرين، وانا كنت حداه، زعما انا بحال داك الوقت بحال وزير، كنت باقي ما توظفتش، بحال زعما انا الوزير جالس حداه وداكشي. هما يجيبوا لي ديك البنت دخلوها ليه، هو مسكين بحال الحسين ساك ديرها ناس واحد الجلابه وتيشوف. وجابوا لي ديك العروسة، والعروسه جايبينها ديال داك الشيء، ودار لها هنا ليفيا، ودير لها هنا حجبانها، حيت من 12 ما عند كوافير ما عطات، جابوها حتى الليل دخلوها للكيطون وهي تجلس حداه، بقاو سلامه تجلس حداه، ومرة مرة تيدير فيها. وهي كان سميتها خديجة، تيدير فيها تيشوف فيها غير من تحتها، ديرها جالس حداها، هو يدور فيا غاب شوية. قال لي قدر، قلت لي نعم. قال لي خديجة هذيك. ليه خديجة؟ ما عرفهاش ما عرفهاش ما عرفهاش مع ذاك المركز. قال لي خديجة هذيك. لي ولا خديجة هذيك. مرت قال لي يا صاحبي، حيت قال لي دير لها داك الشيء ديال الماكياج ما عرفتهاش. قلت لها خديجة تهلا لي في العريس وكذا وكذا، غير باش تهضر معاه شوية. هذه هي هضرت معاه، هي داير ذاك القبعة وداك الشيء كاع ما عرفها بحال كيلوباترا. وقت لك تزوج بها السيد، تزوج بها الحسين، وعطاهم باهم واحد السكنة مزيانه، وبدا الوالد الحاج تيصرف عليهم، وما خاصهم حتى شي خير. ودوزوا البنت ال permis تتسوق، وهي مشات تتعلم شوية الحسين تيسوق حتى هو. كل مرة تتخرج لواحد الخلا تما تعطيه السوق، عندك ومسكين داك السوق كاع بغى يتحفظ ليه. واحد الراجل خالتي الله يرحمه، واحد الراجل خالتي شرا واحد، هو كان شوية فلاح لاباس عليه، شرا واحد quatre-quatre، يلا خرجوا دوك ال quatre-quatre كيا ولا هوندا ما عرفتش، خرج وشراها لولادو، عنده ولادو كبار مزوجين وتيخدموا بها، تيسوقوها تيسخروا بها. واحد النهار قال لهم علموني نسوق، راجل كبير قال لهم علموني نسوق، وداو لواحد البلاصة سميتها المرجه، كبيرة عندنا تما في البلاد، كبيرة ديك المرجه ناشفة، باش ما يدير باش حتى لا كسيره ما يخرج حتى شي واحد. هو يسوق، قالوا لي démarrer، هو démarrer الطوموبيل démarrer، وولدو حداه هو يقول ليه زيد يلا حيد رجلك بشوية، accélérateur بشوية، حيد غير بشوية بشوية، بقى غادي يصير تيحيد رجلك بشوية، ما تطلقش غادي يصير. قال لي دوز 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 deuxième، هو يقول له شنو؟ قال لي دوز deuxième. قال له انت اش جالس تدير؟ قال له اش جالس تدير؟ السير تدير، تعرف الهضرة ديال العروبية، قال السير تدير ودوز انت اللي غدوز، انا شاد الدمان شاد ال volant وانت تقول لي دوز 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 دوز. بحال الحسين عيات ما تعلموا يسوق الحسين مسكين كاع ما تيسوق مزيان، ما عنده زهر ياخذ permis وداك الشيء. ودوزت معاه واحد 3 سنين تولد وليد، ولدت وليد، فرح به الحاج، ولكن الحاج مسكين مات من ال cancer، هلكو مات. بقى داك ولدو في يد ديك المراة فاطمة وفي يد باها، باها بقى شاد المعمل، هو اللي مكلف كلشي، هو اللي ولا directeur général لا بغينا نقولوا. تيهضر مع ولادو، دوك ولادو الورثة اللي بقاو تيهضر معاهم كذا، والاعمال غادا، الخدمة غادا، والاعمال غادا، وهذا وهذا. شوية شوية فاطمة وهي تتحرك، بقات تطالب بزاف، لان ولادو شادين الحسابات، وباهم بقى superviseur، بقى مسير، ولكن الحسابات تيدوزو الكتابة، والحسابات تيدوزو ال trésorier ديالهم، ولادو مكلفين بداكشي. وباها ولا تيبرقق ليها وتيوريها اش غدير، تيقول لها جميع اليوم تجي عندهم خصكم تجلسوا معايا في الطابله، شنو دخلتو قدا وقدا، ودخلت قد قدا وقدا، من تيهضروا معاها تينوض با تيقولوا راه ما خصنيش البنت تضيع، والله يهديكم، والبنت راه ضايعة، دابا خوكم ها هو مجوج ببنتي واخا حمقهم عنده عقل، وهو ولدو الدري، وخصها العافاك راه عندها الصح. انا هضرت معها لقيت عندها الصح، تحاسبوا معاها، جلسوا مع البنت باش تعرف المداخل وهذا. قالوا لي مشيتي اش غديروا نتوما باش تفضيو هادشي؟ اجي هذاك حق خويا، حق ديال خونا، غادي نتحاسبوا وغنفرقوا هاد الورث ونوقفوا هاد المعمل كلشي، واللي جاكم غنعطيه لكم. قلت لهم لا، انا ما ناخذش هادشي، يبقى الخدمة، يبقى المعمل كما كان، ويبقاو خدامين، ويبقاو هذا، وحسابنا تعطيو لينا وهذا وهذا وهذا. وباها تيعطيها غير ملتات، تعطيها شنو في المعمل، شنو خرج وشنو دخل، هو اللي قال لا لا ما تاخذش حقك، بقى شاده في المعمل، راه المعمل فوق الارض، والارض تاهي نشوفوها نهار نبغيو نبيعوها وكذا وكذا. ناضت اش دارت؟ صوبت شواهد طبية لراجلها جداد بانه حمق وما عندوش العقل، وبانه مجوج بها، وبانه زاد حماق اكثر، وبانه دا معاه ولد. وقالت اسيدي بغيت حق باش نحجر عليهم، نحجر راجلي الحمق ولا ولدي، نحجر عليهم. دخلت القضية المحكمة، حجرت عليهم، اي حجرت هي الاولى المسؤولة ان راجلها رجل مجنون، والتحجر راه كاين على القاصر والمجنون بانه مجنون، ولات هي اللي محجره عليهم. صلاة على النبي. ديك الساعة واخا محجره عليهم، بدات داخله خارجه في ذاك المعمل، السلعة مقابله تبعاده، دارت لهم تما التبرزيط والبرقاقه في الخدمة، والشيفوره تهضر معاهم، وهذا تكلموا وبرزطاتهم برزطاتهم برزطاتهم بالمعقول، وباها مساعدها غير من تحتها، وما كاينش يوقف باها، ان باها شحال 30 عام هو تما، هو اللي عارف كل شيء. والدراري مساكن كانوا تيقراو، ما عارفين السياسة ديال هادشي، مرة تقول نفرقوا الورث، مرة خدي الخدمة، مرة هذا، تيقولوا باهم لا خصكم الشركة فلان تعطيو فلوسها، لا الكاميرات فلان خصهم تخلص السلعة. برزطوهم ديك البنت وباها، برزطوهم. يطلع عليهم واحد الفكرة، قالوا هاد السيدة هادي ولات تتسوق رانج روفر، وتحطوها تهز المرسيدس، ولات هي اللي في يدها كلشي، ولا تتصرف وما problème، وما يكلفوا شي ناس باش يتبعوها من اللور، بحال détective privé تيتبعوا هنا في المغرب. عاد بداو تيتصاوبوا، عاد بداو دابا تيدفعوا. انا تلاقيت واحد الشركة جاو هضروا معايا في هذا المشروع هذا، دفعوا الدواسه ديالهم، تدفعوا محكمة الاستئناف، وتدفعوها الداخلية، وتدفعوها الامانة العامه، تديروا الشركات. وهاد الشركات هذه تتقدي التتبع ديال الناس وديال القضايا ديالهم. هذه راه كاينه في ميريكان، كاينه في فرنسا، كاين هذه كاين هذه، ولكن شي ترخيص رسمي تعطات شي وحدين هنا باقي، ولكن شي وحدين راهم تيخدموا من تحتها، تيخدموا تيكلفوهم شغلهم. انا ما ندخلش في هذا الشيء هذا، اللي تيخدم في هذا الشيء اما تيخدم في هذا الشيء او تتكمل المهمة وتتخلص عليها شغلهم. غير هما البوليس راه ما تيقبلش منهم شي حاجة مباشرة من عندهم، ولا المحكمة ما تقبلش حاجة من عندهم مباشره، ما كاينه شيء، كان تيدوزها بينهم وبين دوك الناس اللي تيخدموهم. خدموا دوك الناس كما جا في هذا الشيء اللي خبروني به الاخوان اللي عطوني هذه المسطره هذه، خدموهم ويتبعوها، بقاو تيتبعوها فيما تتحرك، تيتبعوها لان شموا فيها الريحة ديال تتسافر بزاف وتتجي تخلي ولدها مع راجلها، داك الراجل ما بقاتش عاطيها اهمية حيت حمق، حتى عثروا عليها بانها تمشي عند واحد خينا لطنجه عندها علاقة به. اش تديري في طنجه؟ غادي نجيب السلعة. اش تديري في طنجه؟ في السلعة ديالنا واش خرجت ولا لا؟ اش تديري في طنجه؟ كذا كذا. تبعوا هذوك، عرفوها تمشي عند واحد خينا وعندها علاقة به، وهاد العلاقة فيها خيانة زوجيه، اي تدخل خوهم. عسوا عليها مزيان، تتبتوا الدار فين تدخل، والعلاقة ديالها مع ديك خينا فين تخرج هي وياه، فين تتعشى هي وياه، فين تتبات هي وياه، كذا كذا كذا. داروا شكاية، عطاوها السيد وكيل الملك. وكيل الملك عطى شكاية بانه الضابطه القضائية، الشرطة القضائية، باش تتبع الى حين ايقاف المعنية. البوليس تبعوها مزيان وتاخذوا معلومات من الفاميله ديال الاخرين. تبع المودي راه كاينه معاه واحد الليلة، راه ناعسه معاه في ديك الدار داك خينا. البوليس خدموا خدمتهم قانونية وشدوها هي والخليل ديالها وجابوهم، ما لقاو ما يقولوا. الخليل يعترف، هاد السيدة عندي بها، هاد السيدة عندي بها علاقة، وخليله ديالي، وانا قالت لي ما مجوجاش، وانا كذا وانا كذا. هي ما لقات ما تقول. شديتي معاه في الدار حيين بجوج، فهاد التلبوس هي اللي تنقولها بالدارجة حيين. شدو قطي، الهضرة السوقية كما تيقولوا شي وحدين، تيقولك شدوهم قطي. اتشدات وجابوها قدموا المحكمة. اتقدمت المحكمة ورجلها تبعها ومشات الحبس. وفوق ليا في الحبس خوتو ناضوا حجروا على خوهم وعلى ولدو، حجروا على خوهم ولا عندهم حق، ولا حجروا على خوهم لانه مصاب بخلل عقلي وطلقها الى حين يكبر ولدو، حتى يكبر ولدو. من غير يكبر ولدو، لان ولدو ماشي حمق، تي ولد حمق، لان حمق يقدروا جوج حمقين، حمق وحمقه، وخرجوا دري بعقلو. سبحان الله وبحمده، الله اللي تيدير هادشي هذا. قالوا غنحجروا على خونا اللي هو حمق حتى يكبر ولدو، وديك الساعة ولدو غيشوف اش غيدير مع باه، هو اللي غيولي وليه من بعده، ولي امره من بعد. السيدة دوزت شوية الحبس وخرجات ورجعات للدار، رجعات حيدوا لها الطوموبيلات، حيدوا لها كذا، حيدوا لها كاع اللي هي في سميه الحاج عندها علاقة بالشركة وداك الشيء وهذا. هذاك الشيء راه ديال الراجل، ماشي ديالها هي، ديال الراجل، هي ديال راجلها، ديال راجلها. وكانت تشري شي طوموبيل في سميه راجلها وفي سميه الشركة وفهذا، حيدوا لها كلشي ورجعات. خلاو الحضانة ديال الدري الصغير ان باها مصاب عقلي، هي تتقول هذا الشيء مصاب حمق ما كانتش في النهار الاول حمق، نهار بغاو يجوجوها ليه، نهار بغاو يجوجوها ليه هو ما ذكروش كلمة حمق، حتى باه الله يرحمه ما جبتش بان ولدي حمق ما حمق، ولا باه قالوا حمق، قالوا جواج، ولكن من بعد الزواج بان الحمق. هي صافي ال dossier ديال راجلي حمق، وما قلتي راجلك حمق ما غيمكنش يشدك الدري الصغير، انت مو تكفلي به حيت باقي صغير، الدري صغير تكفلي به كفله بولدو، والاخرين تعطيوه شي بركة، تعطيوه شي بركة. واخا هما كان بيديهم يعطي مثلا مو تحضن الدري، الحضانة يعطيها لمو، خلاوها ليها الدري صغير، ولاو تيصدقوا عليها بشي بركة هاكي ماكي، او دازوا لباها. دازوا لباها قال لها ودي انت درتي لنا هاد المشاكل، سمعنا في الطابله، انت تسال شي حاجة ديها. باها الوقت اللي كان الحاج حي وبنته باقا ما تزوجاتش وفي يدو الشغلات كلها، كان تيصلي بالخدامه، هو تيصلي بالخدامه. يلا ولدي العصر الله يعطيكم، يلا المغرب الله يرضي عليكم، تيصلي بهم. الوقت اللي مات الحاج وبنته شدات الامور، واي بدل لك الطوموبيل والراجل الصغار، بدا دار مالي، هادي مع هادي نقز مع هادي، دير هادي نقز هنا، تفكر الشراب اللي كان تيشرب ولا تيجمع مع شي اصدقاء ديالو من جديد كما تيعرفوه الناس اللي تيحكيو لي هادشي. وبقى السيد طلق قطع الحبل كما تيقولوا، قطع الحبل مشى. الوقت اللي طاحت بنته تصيدات وشاف بان داك الورث وداكشي كان تيحل ما بقاش، وجلسوا معاه ولاد المعلم قالوا لي جلس معنا في الطابله، داكشي تتسنى انت تتسنى العمل الخدمة ديالك، نعطوك la retraite، نعطوك la retraite، نفضيو معاك نفضيو معاك، نخلصوك داكشي اللي بقى في la retraite، والله يعاون العاونات. يلا وخرجوا من الخدمة، خرجوا من الخدمة وتصيد وبقى الشرابات. هو يدير واحد الحادثة accident fortuit، دار حادثه بوحدو تقلب بحال في الطوموبيل سكرام نوض في واحد الجهة حدا كريفله، وكاين تما العقابي والجبل، هو يتقلب ومات. مات الصباح طوم مقلوبة هو ميت، مات. والبنت بقات تما في دارهم، جالسة في دارهم، باها الله يرحمه راجلها صافي. تعرف هذاك ماشي ما تعرف مجنون بانه زعما راه سمح ليها ولا قال الله يسامح، ما قالش الله يسامح، وراه ما تيخونوش شيء. سبحان الله العظيم، ما عندهمش خيانة، عرفوا الخيانة ولا يعرفوا هذه. تيتزوجوا كود، تيتزوجوا كود، تيكون فيهم معقول. وخا ربي سبحانه وتعالى نقص لهم شي حاجة، عطاهم شي حاجة، انا هي المعقول والاخلاص وما تيكذبوش. وهذاك السيد كون عاق بها هو الاول، حصلها راه قتلها، جاب الله خوتو عاقوا بها وطلقها، قال لهم ما رحمهاش. شوف الطمع اش تيدير، شوف الطمع اش دار داك بوها المسير اللي كان هو مول الشركة. شوف الطمع اش دار، شوف الطمع اش دار ديك البنت اللي كانت عائلة فقيرة ما بين الفلوس، ولا تتشوف تاهي الكاطكاط والواطواط، وتتشوف مع داك الشيء، وتتشوف رونج روفير، وتتشوف هذا ودات الخالي في مدينة اخرى. شوف فلوس كي تتعبي، وضربت داك الراجل بركله وضربت الدري، انا جاية خليوه الخدامة انا جاية، وتتنقص تتحنقص. وكان ربك بالمرصاد، وكان الله بالمرصاد. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل وتفيد بعض الناس، وتفيد الفتيات الفقيرات اللي واحد النهار تيولوا عندها الفلوس، تطغى وتتعمى، وتنشوفهم بزاف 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 اللي ما كان عندها والو، ومتزوجه طغات، ومتزوجه تتبقى تقد مع دوك الاغنياء، وتتبغي تقد مع دوك البرجوازيين، وتتبغي تهز راسها ماشي الاغنياء، تتولي برجوازيه تتقاد. كانت فقيرة وجوج طاج عنده فلوس، جوج الفلوس تتبقى تطير، تتبقى ولا تطير. كاين اللي عند عائلتها فقيرة ساكنين في شي بلاد ولا في شي دوار، تتنكرهم كاع، تتنكرهم، ما تبقاش تهضر عليهم، تقولش انا بنات ديك العائلة. وتتشوف خوها ما تبغيش تسلم عليه في الطريق، شوف باه وتسميك عليه، وتتنكر تقول ماشي عائلتي. كاين بزاف سببهم فلوس، سببهم الطمع. بحال هادي نكرت كلشي، هي صافي زدت راسها. نتمنى من الله الرسالة توصل، نتمنى من الله الحلقة تكون عجبتكم شوية. السلام عليكم ورحمة الله.